السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جات لكم تاني مع قصة ديفيد كوبرفيلد، ومعنا النهاردة تشابتر 8 بعنوان Meeting All Friends أو مقابلة الأصدقاء القدامى. طبعا خدنا في تشابتر 7 لحد ما ديفيد خلص دراسته، وبعد كده عمته سألته هتعمل ايه في حياتك يا ابني؟ قال لها والله ما انا عارف يا حاجة. قالت له طيب روح يرمس عند بيجاتي، اقعد هناك يومين كده غير جو، ويا ريت وانت رايح تعدي على لندن او وانت راجع من يارموث تعدي على لندن كده تقعد لك فيها يومين تغير جو برضه وتفكر في مستقبلك عاوز تعمل ايه بعد ما خلصت دراسة. فقال لها تمام، وقبل ما يمشي طبعا عدى الأول على كانتربري، سلم على أجنس ومستر ويكفيلد، وبعد كده بدأ رحلته. فالجزء الأول بيقول لك I meet Steerforth again. قابلت Steerforth مرة تانية. In London I stayed in a hotel. One night after I had been to the theater and going up to bed, a man came into the hotel. He didn't recognize me, but I knew him straight away. As soon as I saw him, all love for him came back to me. بقول لك في ليلة بعد ما رحت لندن بقى، وراح لندن الأول قبل ما يروح يارموث يعني. فكان قاعد في فندق، وفي ليلة كده سهر في المسرح، راح اتفرج على مسرحية، وبعد كده روح عشان ينام بقى، راح الفندق عشان ينام. فقبل ما يطلع اوضته قابل واحد في الفندق. الشخص ده ما معرفش ديفيد، بس ديفيد هو اللي عرفه على طول بمجرد ما شافه، وبيقول لك مجرد ما شفته كل حبي القديم واحترامي ليه رجعوا لي، افتكرت كل ذكرياتي اللي معاه بسرعة. ستير فوركس I cried, do you remember me؟ فقمت مزعق بصوت عالي كده، ستير فوركس انت فاكرني؟ He looked at me for a moment then said, God heavens, it's Copperfield. فبصلي كده ثانية كده بيجمع يعني الصورة، وبعدين يا نهار أبيض، ديفيد كوبرفيلد. I was so pleased to see him that I shook both his hands. بقولك كنت فرحان جدا إن أنا شفته لدرجة إن أنا سلمت عليه بإيديا الاتنين. Saying, you have no idea how wonderful it's to see you. I had to wipe tears away from my eyes. فبقول له أنا عيني غرقانه دموع من كتر الفرحه اللي انا شفته. فبقول له انت ما انتش عارف انا فرحان قد ايه ان انا شفتك يا ستير فورس، انت فين يا ابني السنين دي كلها؟ We spent the rest of the evening talking. I asked them what he was doing now. الدنيا بقيت الليله سهرانين مع بعض للصبح، بنتكلم مع بعض بقى، كل واحد بيحكي للتاني عن حياته واللي عمله. فانا سالته بقول له انت بتعمل ايه في حياتك دلوقتي يا ستير فورس؟ قال له I'm studying at Oxford University. قال له انا بدرس في جامعه اوكسفورد. He said but nothing exciting ever happens there, so I came to London, but it's boring here, isn't it؟ قال له والله انا بدرس دلوقتي في جامعه اوكسفورد، بس الدنيا هناك ممله كده، مفيش جديد اللي نبات فيه نصبح فيه، فقلت اجي لندن كده غير جو، بس برضه الدنيا ممله هنا كمان، ولا انت ايه رايك؟ ستيرفورس and I spent the next week together in London. أنا وستيرفورس قضينا أسبوع كامل مع بعض في لندن. We visited the theater, the museums and the zoo. وزرنا المسرح والمتاحف وحديقة الحيوان. We went horse riding وركبنا خيل. Swimming رحنا عمنا في البحر يعني. And sailing on the river وركبنا مركب في النهر. One day I said to Steerforth, I really must go and visit my old friends the Bigotis in Yarmouth. فبقول له في يوم من الأيام بقى بعد الأسبوع ما عدى، فقلت لستيرفورث إيه، أنا لازم أمشي عشان أروح أزور أصدقائي القدامى اللي هم عيلة بيجوتي في يارموث. فستيرفورث قال له yes, you have told me about them, why don't we go and visit them together؟ قال له أنت كلمتني عن الناس دي قبل كده، طب إيه رأيك نروح نزورهم سوا؟ فديفيد قال له I thought it was a wonderful idea. قال له ده فكرة رائعة جدا، يلا بينا. First though we went to visit Steerforth's mother. وعلى الرغم ان احنا اتفقنا ان احنا نروح لهم، بس هو ستيرفورث قال له لا تعالى معايا الاول نروح نزور والدتي مامة ستيرفورث يعني. We drove together to an old brick house in Highgate. وركبنا عربية احنا الاتنين ورحنا لبيت معمول من الصخور كده، او اللي هي البريكس دي عاملة زي الطوب الكبير ده، حتة اسمها هايجيت. An elderly lady who was Steerforth's mother was standing in the doorway. كان في ست كبيرة إلى حد ما، دي اللي هي مامة ستيرفورث، كانت واقفة على باب البيت. She welcomed me warmly. رحبت بيا بحرارة، أهلا وسهلا ونورتنا وشرفتنا وكده يعني. There was another lady in the house. كان في سيدة تانية في البيت who had a mark on her cheek from an old wound. كان عندها علامة في وشها كده من جرح قديم. She was called Miss Dartle. كان اسمها Miss Dartle, but Steerforth and his mother called her Rosa. يعني هي كان اسمها دارتل بس هما كانوا بيدلعوها يقولوا لها ايه، يا روزا. She had been Mrs. Steerforth's companion for many years. ودي كانت مرافقة
ميس ستيرفورث أو مامة ستيرفورث يعني لسنين طويلة جدا. when we were alone لما قعدت أنا وستيرفورث لوحدنا يعني بعيد عن مامته وبعيد عن روزا دي I said to Steerforth that's a strange mark on Miss Dartle's face. فبقول له ايه العلامة الغريبة اللي في وش ميس دارتل دي؟ فستيرفورث قال له yes I did it أنا اللي عملتها لها. when they were children she had done something which made him angry and he had thrown a knife at her. هم صغيرين عملت حاجة ضايقت ستيرفورث كده وفي ايده السكينة قام حادفها بالسكينة في وشها قامت عاملة لها الحادثة ديت أو العلامة اللي في وشها دي. she had never forgiven him for it عمرها ما سامحته ولا هتسامحه عليها. what an angel I must have been. فستيرفورث بيتكلم بكل برود كده فقول له يا ده أنا كنت ملاك وأنا صغير يا ابني والله. he said with a laugh that made me feel uncomfortable. وهو بيضحك ضحكة كده خلتني مش مستريح له. انت هبل يا ابني يعني انت معلم البت في وشها ومبوظ لها ملامحها وفرحان ومبسوط من نفسك يعني. but she still loves me. فستيرفورث قام مكمل وعمل له بس مع ذلك لسه بتحبني لحد دلوقتي. فديفيد بما انه بني ادم عنده دم يعني فقام له I'm sorry to have mentioned such painful subject. I said I could understand why she had never forgiven him. It seemed she wanted to be married. فديفيد بيقول له انا اسف ان انا فكرتك بحادثة مؤلمة او بموضوع مؤلم زي ده. فطبعا ستيرفورث بيتكلم بينه وبين نفسه بقى فبقول طبعا هي لازم ما تعذروش ولازم ما تسامحوش. بنت شابة زي ديت عايزة تتجوز ومحدش يرضى يتجوزها طبعا بالعلامة اللي في وشها دي. الجزء الثاني إيميلي ميتس ستيرفورث مقابلة إيميلي لستيرفورث. إيميلي طبعا زي ما قلنا إن هي كانت بنت أخو مستر بيجوتي. إيميلي اللي كان ديفيد شافها في أول مرة لما راح مع بيجوتي لما كانت مامته بتتجوز ولعب معاها هي وهام. فبقول لك saw Steerforth and I went to Bigotti's house. بعد ما زاروا مامته بقى وقعدوا معاهم شوية واتغدوا وبتاع راحوا بقى لبيت بيجوتي. they were delighted to see us. كانوا فرحانين جدا لما شافونا. It's wonderful that you have chosen this night to come and visit us, said Mr. Bigotti. فمستر بيجوتي اللي هو أخو بيجوتي الخدامة فبيقول لهم إيه كويس جدا إن أنتوا اخترتوا الليلة دي بالذات وجيتوا زرتونا. ليه يا عم؟ قال لهم this is a happy night. هام هذا asked Emily, a little Emily to marry him. هام طلب من إيميلي إن هي تتجوزه. خطبها يعني. Then Ham who didn't usually speak much said. وبعد كده هام اللي ما بيتكلمش خالص او كلامه قليل جدا قام قايم كده قام قايل ايه Emily is like a treasure to me. She is all I could ever wish for and more. I can't describe how much I love her. قام قايم كده عامل لهم إيميلي دي كنز بالنسبة لي. تعرفوش ان هي كل حاجة بتمناها في الحياة وهي اكتر من امنياتي كمان يعني كل حاجة تمنيتها حلوة إيميلي أكتر منها كمان. I can't describe how much I love her. مش قادر أوصف لكم مدى حبي ليها يعني. I was filled with both joy and pain. Pain because I still loved little Emily. I didn't know what to say, but Steerforth as always said the right thing. فديفيد بيقول لك أنا كنت مشاعري مختلطة بين الحب والألم. بين الفرح والألم. فرح طبعا عشان في هم مبسوطين وسعداء وكلام من ده. طب ألم ليه بقى يا عم ديفيد؟ بيقولك لأن أنا كنت لسه بحب إيميلي فارتبكت مش عارف أرد أقول إيه بس ستيرفورث كعادته يعني قام قايل الصح. قام له مستر بيجوتي you are right to be as happy as you are. هام I wish you happiness. فستيرفورث قام باصص لمستر بيجوتي كده قام قايل له انت عندك حق تكون مبسوط وسعيد هي حاجة تبسط فعلا وانت يا هام اتمنى لك السعادة. We spent the evening sitting around the fire and talking. Emily's eyes were always fixed on Steerforth. قضينا بقية الليلة واحنا قاعدين حوالين النار وبنتكلم ونهزر ونضحك مع بعض بس إيميلي فضلت عينيها مركزة أو ثابتة على ستيرفورث وما بتبصش لحد غيره ومش مركزة مع حد غيره. طبعا لو احنا فاكرين في أول مرة خالص لما بعد ما مامة ديفيد ماتت وبيجوتي طلبت من مستر ميردستون ان هي تاخد ديفيد معاها ولما راح عندهم في يارموث وبدأ يحكي لهم عن ستيرفورث فضلت ايميلي برضو مركزة معاهم جدا لدرجة ان هم كلهم خدوا بالها وضحكوا عليها وهي احرجت. فمن يومها وهي فاكرة ستيرفورث وفاكرة كلام ديفيد عن ستيرفورث فما صدقت بقى ان هي قابلته ففضلت مركزة معاه جدا يعني. We left at about midnight as we were walking down the road. مشينا تقريبا نص الليل واحنا ماشيين بقى في الطريق راجعين في طريقنا Steerforth said she's a beautiful girl. We were lucky to arrive at the right time to see their happiness. فستيرفورث بيكلم ديفيد بيقول له البنت دي جميلة قوي واحنا محظوظين
إن إحنا جينا في الوقت المناسب عشان نشوف الفرح والسعادة اللي هم فيها دي. That ham is rather uninteresting though isn't he؟ بقول له واللي اسمه هام ده أنا ما مش قابله كده أو مش طايقه مش مستريح له يعني. ولا أنت إيه رأيك؟ Steerforth had got on well with him all evening, so I was surprised when I heard him say that. فبيقول لك ديفيد بقى بيقول لك هما طول الليل قاعدين يهزروا مع بعض ويتكلموا مع بعض وبتاع، فساعات ما لقيته بيقول لي لا الواد ده رخم كده انا مش حابه، فاستغربته قوي، انت ازاي يا ابني طول الليل قاعد تهزر مع الراجل وتضحك معاه وجاي دلوقتي تقول لي انا مش طايقه؟ فديفيد بيقول لك I turned to him، فلفت له وشي كده فبقول له you pretend to laugh at people who are poorer or less educated than yourself. فبقول له انت دايما بتسخر من الناس اللي اقل منك او فقراء عنك، ما هماش اغنياء زيك يعني او مش متعلمين زيك. But you have just spent the whole evening with the bigotes talking with them and making them happy. وعلى الرغم من ده انت قضيت الليلة كلها مع عيلة بيجوتي وانت قاعد تتكلم معاهم وتهزر معاهم وتضحك معاهم. I know you love them and I admire you for it. انا عارف ان انت معجب بالناس ديت او بتحبهم، ودي حاجة انا مقدرها كويس جدا، كبيرة بالنسبة لي يعني. He looked at me sadly. فستير فوركس قام باصص لديفيد كده بحزن عامل له ايه I wish I was as good as you. اتمنى ان انا ابقى كويس زيك. He said I hate myself sometimes. You don't know how bad I am. انا احيانا بكره نفسي، انت ما تعرفش ان وحش قد ايه يا ديفيد. فديفيد عمل له don't say that. لا يا حبيبي ما تقولش كده، انت جميل. I know you well and I'm proud to call you my friend. انا عارفك كويس جدا وفخور ان انت تبقى واحد من اصحابي او ان انت تبقى صاحبي. A little while later، بعدها على طول، على الرغم من الكلمتين الجو الكآبة اللي احنا دخلنا فيه ده، Steerforth became cheerful again. بدأ يضحك ويهزر تاني ولا كأن حاجة حصلت ولا كأننا قلنا الكلام ده كله. And started to sing one of Mr. Bigotti's sea songs. وبدأ يغني إحدى أغنيات البحر بتاعت مستر بيجوتي. طبعا الصيادين زمان لأن كانوا بيقعدوا أيام طويلة جدا ممكن بالشهور في البحر، فكان بيسلوا نفسهم بإيه إن هم يألفوا أغاني كده خاصة بيهم ويقعدوا يغنوها طول ما هم في البحر. فمستر بيجوتي غنى لهم أغنية من دي، فستير فوركس بدأ يغنيها وهم ماشيين هو وديفيد مروح. Steerforth and I stayed for nearly 3 weeks in that part of the country. فقعدنا في يارموث دي بقى أنا وستيرفورث لمدة 3 أسابيع. Steerforth said that he liked the place very much. Steerforth قال إن هو حب المكان هنا قوي and even bought a boat there. وحتى اشترى مركب في يارموث. He was a good sailor and often went out sailing with Mr. Bigotty. كان بحار كويس جدا وطلع كذا مرة بالمركب مع مستر بيجوتي. He called his new boat Little Emily. وسمى المركب الجديد بتاعه إيميلي الصغيرة. I visited my old home Blunderstone. راح بقى يزور بيته القديم أيام ما كان عايش فيه هو ومامته قبل ما يجي مستر ماردستون وأخته ويخربوا الدنيا. فبقول لك the Murdstones had moved away and the house was empty. عائلة ميردستون اللي هو مستر ميردستون واخته سابوا البيت ومشوا والبيت بقى فاضي. The windows were all shut up and the garden had gone wild. الشبابيك كلها متقفلة والحديقة بقت مليانة أعشاب ضارة وحاجات. عارف انت لما يبقى عندك جنينة مثلا ودايما بترعاها بتشيل الأعشاب الضارة والحشائش الضارة والكلام من ده، طب لو سبتها بتلاقي كل حاجة باظت يعني. I stayed for a long time at graves beneath a tree where my mother and father were buried. فضلت قاعد فترة طويلة جدا في المقابر ورا شجرة كده في المكان اللي اتدفن فيه أبويا وأمي. One morning في يوم من أيام الصبح كده during breakfast وأنا قاعد بفطر I received a letter from my aunt. She was in London where she had gone to make arrangements for my future and wanted me to meet her there. قاعد بفطر الصبح جالي جواب من عمتي بتقول لي إن هي في لندن وراحت لندن عشان تعمل شوية ترتيبات لمستقبلي الشغل يعني وكلام من ده، وكانت عايزاني أروح أقابلها هناك. Steerforth and I said goodbye to the Bigotis and went back to London. أنا وستيرفورث ودعنا عيلة بيجوتي ورجعنا لندن. When we reached London, Steerforth went home and I went to the hotel where my aunt was staying. She was waiting for me there. ولما رجعنا لندن ستيرفورث روح على بيته وانا رجعت الفندق اللي كانت عمتي مستنياني فيه ورحت لقيتها قاعدة في الفندق مستنياني. Life in London الجزء الثالث بعنوان Life in London أو الحياة في لندن. My aunt had decided that I should work as a lawyer. عمتي قررت إن أنا لازم أشتغل محامي. She asked me what I thought of the idea. فسألتني أنت إيه رأيك في الموضوع ده؟ I thought it was excellent. فقلت لها ده حاجة ممتازة. She had paid some money to Spenlow and Jorkins lawyers.
راحت مكتب محاماة اسمه سبينلي اند ياركنز، وادت لهم فلوس عشان اروح اتعلم المحاماة عندهم to let me learn business، عشان اتعلم العمل او الشغل يعني. I promised to do my best and work hard to become a successful lawyer، ووعدتها ان انا هبذل قصارى جهدي وهجتهد عشان ابقى محامي ناجح. Their office was in a quiet street. بيتهم، المكتب بتاعهم آسف، كان في شارع هادي. and I had rooms nearby، وكان في أوضة أقعد فيها قريب من المكتب ده. The rooms were at the top of the house right next to the river. الأوض دي أو الأوضة دي كانت في قمة على سطح بيت يعني جنب النهر على طول. I thought they were delightful. فقلت المكان ده جميل أوي، كان عاجبني. At first having home of my own was a very exciting thing. في الأول كده أو في البداية إن أنا يبقى عندي بيت ملكي لأول مرة كانت حاجة جميلة جدا أو شيقة جدا. But soon it no longer seemed so exciting. بس بعد ما قضيت فيها شوية ولقيت نفسي قاعد لوحدي مفيش حد معايا، بدأت أحس إن الموضوع ممل أوي. The rooms began to seem empty and depressing. بدأت أحس إن الأوضة دي فاضية ومحبطة كده. I became quite lonely and craved companionship. بقيت قاعد لوحدي دايما وبفتقر للصحبة، عايز حد يقعد معايا يتكلم معايا كلام من ده. كده يكون خلص شابتر 8. نخش على الأسئلة بتاعته. أول حاجة بقول لك what true or false. روزا دارتل was Steerforth's cousin. روزا دي كانت بنت عم ستيرفورث. طبعا false. She was a companion of his mother. كانت مرافقة لأمه أو رفيقة أمه. G. Steerforth was married to روزا دارتل. ستيرفورث اتجوز روزا دارتل أو كان متجوزها. طبعا false برضه. It was agreed that David would work as a reporter. اتفقوا ان ديفيد هيشتغل مراسل صحفي. طبعا غلط برضو. It was agreed to work as a lawyer كمحامي. Mr. Spenlow was David's new employer. مستر سبينلو ده كان صاحب العمل او رب العمل الجديد اللي ديفيد بيشتغل عنده. طبعا true. Mrs. Steerforth was rude to David when they met. Mrs. Steerforth كانت وقحة مع ديفيد لما تقابله. طبعا غلط برضو false. She welcomed him warmly. رحبت بيه بحرارة. Steerforth was still studying at Oxford University when he met David. Steerforth كان لسه بيدرس في جامعة أكسفورد لما قابل ديفيد. طبعا true. David refused to let Steerforth go with him to Yarmouth. ديفيد رفض ان هو ياخد ستيرفورث معاه وهو راح يارموث. طبعا برضو false. He said that it was a wonderful idea. ده قال له ده فكرة رائعة، يا ريت تيجي معايا. Steerforth thought Emily was beautiful. Steerforth قال ان إيميلي كانت جميلة. طبعا true. David and Steerforth spent 3 months in Yarmouth. قعدوا تلات شهور في يارموث. No, they spent 3 weeks not 3 months. هم قعدوا 3 أسابيع مش 3 شهور. طبعا تبقى false. David found the Murdstones still living in his house in Blunderstone. طبعا false. He found that they had gone away and the house is closed. Answer these questions. How did David meet Steerforth? ازاي ديفيد قابل ستيرفورث؟ طبعا هنقول he met him in the hotel where he was staying in London. قابله في الفندق اللي كان قاعد فيه في لندن. Where was Steerforth studying? Steerforth كان بيدرس فين؟ هنقول طبعا he was studying at Oxford University. كان بيدرس في جامعة أكسفورد. What were the places both David and Steerforth visited? ايه الأماكن اللي ديفيد وستيرفورث راحوا زاروها سوا؟ هنقول طبعا they visited the theater, the museums and the zoo. زاروا المسرح والمتاحف وحديقة الحيوان. Where did Steerforth's mother live? هنقول طبعا فين مامة ستيرفورث كانت عايشة فين؟ هنقول طبعا she lived in a brick house at Highgate. كانت عايشة في بيت صخري في حتة اسمها هايجيت. Who was the cause behind the strange mark on Rosa's cheek? مين اللي كان السبب في الجرح الغريب اللي كان في وش أو في خد روزا؟ طبعا it was Steerforth. What was the name of Steerforth's new boat? Steerforth سمى المركب الجديد بتاعه ايه؟ طبعا he called it Little Emily. سماه Little Emily. Why did David's aunt go to London? ليه عمة ديفيد راحت لندن؟ هنقول طبعا to make arrangements for his future أو to find him a job. يعني مش عارف تكتب arrangements for his future، اكتب to find him a job أو to find him a new job عشان تلاقي شغل أو عشان تعمل ترتيبات لمستقبله.
What was Mr. Bigotte's happy news؟ ايه الأخبار السعيدة اللي مستر بيجوتي قالها؟ طبعا هام has asked Emily to marry her. هام طلب إيميلي للجواز. Where was David going to work؟ ديفيد كان هيشتغل فين؟ طبعا هنقول he was going to work at Spinley and Jerkins office. كان هيشتغل في مكتب سبينلي يوركنز. Were the Bigotes happy to see David again؟ هل عيلة بيجوتي كانوا مبسوطين إنهم يقابلوا ديفيد تاني؟ طبعا of course they were very happy to meet David again. طيب بعد كده who said to whom؟ You have no idea how wonderful it's to see you. ما تعرفش قد ايه انا فرحان ان انا شفتك. طبعا ده كان ديفيد to steer first when he met him in the hotel. You have told me about them. Why don't we go and visit them together؟ انت قلت لي عنهم، طب ايه رايك، او انت حكيت لي عنهم قبل كده، طب ايه رايك نروح نزورهم سوا. طبعا ده كان steer first to David when David told him that he wanted to visit the Bigotes. This is a happy night. Ham has asked little Emily to marry him. دي ليلة سعيدة جدا. هام طلب من little Emily ان هي تتجوزه. طبعا مستر بيجوتي to David and ستيرفورث. كان مستر بيجوتي اللي بيكلم ديفيد وستيرفورث اللي مع بعض. طب بعد كده بقول لك who am I? I ran into my best friend in London as soon as I saw him. All my odd love for him came back to me. We spent a week together in London and 3 weeks in Yarmouth. I felt pain when I knew that Emily would marry him. I was to learn law practice in London at the office of Spenlow and Jerkins lawyers. طبعا ده كان ديفيد كوبرفيلد. طيب when I met my friend I was still studying at Oxford University. I thought London was boring although I was friendly with him. I didn't like him. طبعا هنقول ده كان steer force. وكده يكون خلص شابتر 8. ويا ريت لو اي حد مش فاهم حاجه فيه او محتاج اي حاجه تانية يا ريت يكتبها لي في الكومنتس او يبعت لي على الجروب على الفيسبوك انجليزي بالعربي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.